أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنسابي، فاجزيهم الجنة يا باني، فاجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب وحقق غايتنا، فبدونك ليس لنا واقي. قد جاءوا فبدوا كالنهر. السلام عليكم. أهلا بكم أحبائي. اليوم هناخد سورة الفلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ممتازين، ما شاء الله عليكم. هنبدأ معاكم بشرح السورة بالتجويد. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا عرفنا الدرس اللي فات في سورة الإخلاص ان احنا نكسر كويس بي. في القاعدة النورانية بنقول با كسرة بي، يبقى نقول ايه؟ بي، مش بس لا، بي. بسم برضو نكسر كويس في الميم. بسم الله احنا عرفنا الراء دي من الحروف المفخمة. الرحمن الرحيم. قل أعوذ، يبقى ايه؟ قل، القاف نضم كويس واللام مرققة. قل همزة مرققة. أعوذ نطلع لساننا في الذال. أعوذ برب نكسر كويس الباء. برب الفلق. برب الفلق. وفي قلقلة عند الايه؟ القاف. زي ما احنا قلنا للحروف القلقلة ايه هي؟ قطب الجد. قاف طاء باء جيم دال. من شر، في غنة هنا. هنقول الغنة دي ايه؟ بس مع التكرار ان شاء الله هتحفظوا دي غنة ايه. هنا في غنة اخفاء. من شر. يا ريت لو معاكم مصحف تطلعوا المصحف، واول ما اقول هنا في غنة تعلموا في الحتة دي انه في غنة عند الشين، مثلا النون والشين يبقى عند الشين في غنة. من شر. نيجي نعلم بالرصاص كده انه هنا في غنة. من شر ما خلق. يبقى هنا في ايه تاني؟ قلقلة عند القاف. ما خلق. من شر ما خلق. خا مفخمة، الخاء مفخمة. خلق. ومن شر برضو في غنة ايه؟ اخفاء. ومن شر غا مفخمة، منقوش غا لا. ومن شر غاسق إذا وقب. إذا نطلع سنة في الذال لأن من الحروف اللثوية، واحنا عرفنا الحروف اللثوية ايه هي؟ الثاء والظاء والذال. ومن شر غاسق إذا وقب في قلقلة عند الباء. ومن شر غنة إخفاء، نون
وشين غنة إخفاء، نون وشين غنة إخفاء. ومن شر، ومن شر في غنة هنا عند النون. النون المشددة والميم المشددة هنقول عليهم غنة مشدد، يبقى هنا في غنة نقف عليها شوية. لما أقول غنة يعني في غنة مقدار حركتين، ما نجيش نغنها بسرعة. ومن شر يبقى لازم نديها حقها مقدار حركتين. ومن شر النفاثات في العقد، في العقد. الثاء هنا طبعا النفاثات احنا عارفين من حروف اللثوية اللي هي الثاء والظاء والذال. طيب في العقد، الدال هنا ايه؟ في قلقلة، في العقد في قلقلة عند الدال. ومن شر في ايه؟ في غنة إخفاء. ومن شر حاسد إذا حسد في قلقلة عند الايه؟ الدال. صدق الله العظيم. يبقى احنا انتهينا من شرح أحكام التجويد سورة الفلق. بارك الله فيكم أحبائي، ويا ريت نلتزم. يبقى احنا إذا أخدنا سورة الفلق وعرفنا الغنن ايه والقلقلة والحروف اللثوية نعلم عليهم، عشان لما نرجع تاني ونراجع نقرأها بالطريقة الصحيحة والنطق الصحيح، ونعرف أحكام التجويد مش من أول مرة. إن شاء الله كل ما أكرر في كل حلقة بنزلها، كل ما أكرر إن شاء الله من غير ما تتعبوا من غير مجهود هتلاقوا حفظتوا القرآن الكريم كله بإذن الله. ومع التجويد مع التكرار إن شاء الله هتحفظوا. هنقرأها تاني أحبائي عشان هتوضح ليكم ايه الأحكام اللي هي الغنن فين مكانها والقلقلة والحروف اللثوية. يلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. ونلقاكم على خير وفي أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر ضيوف قد جاءوا. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، فاجزيهم الجنة يا باني، فاجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب